إذا إخواني السلام عليكم. إذا اليوم غادي نتطرقوا لدرس آخر اللي كيتعلق بكيفية حساب يعني دالة أو لا نهاية دالة. متفقين؟ دونك بحال مثلا هاد الدالة هادي احسب لي مثل ما نقولوا إكس إلى واحد ديال 7 ناقص إكس أس 3 زائد 4 إكس. يعني بالطريقة العادية أننا يمكننا نديرو 7 ناقص 1 أس 3 زائد 4 في 1. يعني 7 ناقص 1 هي 6 زائد 4 هي 10. اذا النتيجه غتكون هنا 10. دونك كيفاش غنتاكدوا من هاد العشرة بالاله الحاسبه؟ دونك كنجيو كنكتبوا الداله كيف ما هي. دونك عندنا 7 ناقص اكس اس 3 كنديروا الفا اكس وكنديروا اس 3، كندوزو على اليمين ونكتبوا زائد 4 اكس زائد 4 مضروبه في اكس. فوالا. دونك ها حنا كتبنا الداله ديالنا. دونك شنو غادي نديرو؟ غنحسبوا الداله من اجل اكس يؤول الى واحد. اذا غندير كالكول. ها هو عطاني اكس علامة استفهام، اكس كم يساوي يؤول الى واحد. اذا كنقيد هنا واحد وندير تساوي. اذا عطاتني 10. دونك هنا النتيجة هي 10. دونك هذه النتيجة الأولى. نمشيو للنتيجة الثانية نفس الشيء. كنمشي كنقيد الدالة ديالي. دونك عندي ناقص اكس كندير الفا اكس ناقص اكس أس 2 ناقص كنكتب الفا اكس وكندير أس 2 ثم ناقص اكس أس 3. دونك ناقص الفا اكس أس 3 وكندير كالكوليت. عطاتني اكس كم يساوي. اكس يساوي كندير هنا ناقص ما لا نهايه. اذا غندخل ناقص ما لا نهايه هو عدد كبير جدا. كندير تسعود ما بين 6 ديال التسعودات حتى ل 10. دونك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 وكندير تساوي. اذا عطاتني تقريبا هنا 9.99 تقريبا هي 10 في 10 اس 29 يعني 10 اس 30 وهو عدد كبير جدا. اذا هنا غتعطيني دونك النتيجة لقيناها هنا موجبة. إذا غندير هنا زائد ما لا نهاية. فوالا. دونك وهذا أمر باين. علاش باين؟ علاش؟ لأن هنا إكس يؤول إلى ناقص ما لا نهاية. إذا هنا مادام دالة حدودية كندير أكبر أس يعني ناقص إكس أس 3 بمعنى غتجيني ناقص بين قوسين ناقص ما لا نهاية أس 3. ناقص ما لا نهاية أس 3 هي ناقص ما لا نهاية في الناقص هي زائد ما لا نهاية. نفس الشيء هنا دالة حدودية غادي تجيني أكبر أكس هو إكس أس 3 غتجيني زائد ما لا نهاية أس 3 هي زائد ما لا نهاية. كيفاش غنتيقنوا منها؟ دونك عندي إكس أس 3 كنقيدها إكس أس 3 كندوز على اليمين وكنكمل العملية ناقص 4 إكس أس 2 هنا ألفا إكس وكندير أس 2 ثم تبع زائد جوج إكس زائد جوج وهنا إكس وكندير كالكوليت. إكس يؤول إلى ماذا؟ إلى زائد ما لا نهاية. كنقيد زائد ما لا نهاية واحد العدد كبير جدا وندير تساوي. فوالا عطاتني تقريبا حتى هي 10 في 10 أس 26 بمعنى 10 أس 27 وهو عدد كبير جدا وبالتالي عطاتني زائد ما لا نهاية. نمشيو للعملية اللي تبعها. ليميت لما نقولوا اكس الى صفر ديال سينوس اكس على طونجونت اكس. هذه طونجونت اكس هي سينوس اكس على كوس اكس. كوس اكس غيطلع الفوق سينوس مشات مع سينوس غتبقى لي كوس زيرو. كوس زيرو هو واحد نتيقنوا منها. اذا غادي تعطيني نكتب قسمة سينوس اكس. دونك عندي هنا سينوس كندير الفا اكس نسد قوس ونقسم على طونجونت اكس. فوالا. دونك طونجونت وكنكتب هنا الفا اكس وكنسد القوس ديالي وندير كالكوليت و اكس شحال هنا قلنا صفر. دونك نقيد صفر وندير تساوي. عطاتني مات ايرور. علاش؟ لان الطونجونت ديال زيرو هو زيرو وما يمكنناش نقسمو على زيرو. اذا الحل كنرجع بعدا بهذا السهم الداله ديالي هي هذه. اذا اكس يؤول الى صفر شنو المعنى ديالها؟ غير كيقرب من الصفر بينما ماشي كيساوي صفر بالضبط. اذا هنا غادي نحسبوا جوج النهايات صفر على اليمين وصفر على اليسار. نبداو بصفر على اليمين. اذا ندير كالكوليت. صفر على اليمين هو واحد العدد يعني على لي من الصفر ولكن ماشي صفر بمعنى غتكون عندي 0.0000000 مثلا شي 9 ديال الاصفار عاد نكتب 9 وندير تساوي. دونك عطاتني واحد هذه في صفر على اليمين. نمشيو نحسبوها في صفر على اليسار. الا درنا هنا كالكوليت صفر على اليسار شكون دونك على اليسار ديال صفر 100% عدد سالب غيكون 0 شحال حتى هو نفس الشيء 0.0000000 عاد 9 وكندير تساوي. دونك عطاتني حتى هي واحد. اذا هنا الليميت لما يؤول اكس الى صفر ديال سينوس اكس على طونجونت اكس على اليمين وعلى اليسار بجوجهم واحد. فوالا. نمشي دابا لهادي.
الا بغيت نخرج هذه دونك غادي نشترك هاد الجوج جذور في جذر واحد، غتجيني جذر اكس زائد جوج على جوج زائد اكس اس 2. مادام عندي اكس زائد ملانيه وعندي هنا الفوق داله حدوديه داله حدوديه، اذا غتجيني اكبر اكس، بمعنى هنا اكس وهنا اكس اس 2. اكس مشات مع اكس غتبقى لي واحد على اكس، بمعنى واحد على زائد ملانيه هي صفر. نمشيو نخرجوها، اذا غادي تجيني نكتب الداله دونك عندي فيها كسر جذر اكس زائد جوج، دونك الفا اكس زائد جوج، ونهبط لتحت ونكتب عاوتاني جذر ديال جوج زائد اكس اس 2، دونك جوج زائد الفا اكس اس 2، وندير كالكوليت ونشوف اكس قلنا غادي لزائد ما لا نهايه، دونك غنقيد زائد عدد كبير جدا وندير تساوي، دونك عطاتني شحال 3.16 في 10 أس ناقص 5، بمعنى 0.000 المهم إلى آخره، عاد هاد 316 بمعنى تقريبا هي صفر. فوالا. بالنسبة لهادي نفس الشيء، عندي إكس إلى زائد ما لا نهاية ديالو دالة حدودية على دالة حدودية، يعني ناخذ الأس الأكبر هنا الأس الأصغر غتجيني ناقص إكس، يعني ناقص ما لا نهاية، دونك غادي نتأكد منها. دونك كنكتب الدالة ديالي عندي قسمة واحد ناقص إكس أس 3، فوالا عفوا هنا، دونك واحد ناقص كندير الفا اكس عاد اس 3، نهبط للاسفل ونكتب اكس اس 2، فوالا، ونزيد جوج اكس، فوالا، وندير كالكوليت. دونك اكس يؤول الى زائد ما لا نهايه، دونك غنقيد زائد عدد كبير جدا وندير تساوي، دونك عطاتني شحال ناقص 999، اذا ناقص واحد العدد كبير جدا بمعنى ناقص ما لا نهايه، ناقص فوالا ما لا نهايه. نمشي لهذه حتى هي نفس الشيء. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا الطريقه، بالتوفيق للجميع.